بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ الآن نتكلم عن المعالم الخارجية للهارت والتفاصيل الداخلية. نبدأ الآن بذكر أهم المعالم الخارجية. أول شيء عندنا اللي هو الإبكس، المنطقة هذه. بعدين من الخلف بيس. من الأمام مرة ثانية عندنا شيئين مهمين اللي هو الرايت أوركل والليفت أوركل. هذا بالنسبة خارجيا. نبدأ الآن نتكلم داخليا. راح نبدأ أول بالرايت اتريوم. الرايت اتريوم في عندنا هذه المنطقة سموث. المنطقة سموث تسمى ساينس فينرم. في عندنا فيها المنطقة الدائرية هذه فوسا اوفاليس. حواف الفوسا اوفاليس ما يسمى بليمبس اوف فوسا اوفاليس. هذه المنطقة، هذه الدائرة نفسها حقت الفوسا اوفاليس اللي حوالينها هذه المنطقة. عندنا هنا بشكل أكبر الفالف حق الانفيرير فينا كيفا. لا أحد يلخبط بين اللي هو الليمبس حق الفوسا اوفاليس والفالف حق الانفيرير فينا كيفا. عندنا هنا الاوبننج، هذه الفتحة اوبننج حق الكوروناري ساينس. حوالينها يمكن ما يبان في الكاميرا هنا، لكن في زي البياض او منطقة خشنة شوي على حسب كلام الدكتور السيد. هذا الفالف حق الاوبننج حق الكوروناري ساينس. عندنا في هذه الجهة البكتينيت ماسلز. طبعا احنا قلنا هنا سموث. هنا اللي يفصل بين السموث والبكتينيت ماسلز الجزئية هذه اللي تسمى كريستا تيرميناليس. قبل لا ننتقل للفنتريكل، في عندنا آخر شيء المنطقة هذه هي اللي تفصل بين الرايت اتريوم والليفت اتريوم، اللي هي الانتر اتريوم سبتم. نبدأ الآن نتكلم عن اللي هو الرايت فنتريكل. طبعا نبدأ أول شيء نتكلم عن هذا السبتم اللي يفصل بين الانترفنتريكولار سبتم، يفصل بين تو فنتريكلز. عندنا هذه المنطقة اسمها الانفندبلم أو كونس ارتريوسس، اللي هي مدخل تعتبر البلمونري فالف. عندنا هنا تراي كاسبد فالف. تراي كاسبد اللي هو عندنا هنا الكاسب الانتيرير، هذا اللي فوق. الكاسب اللي جهة السبتم يسمى السبتل كاسب. واخيرا اللي تحت يسمى inferior او posterior كاسب. عندنا هذه اللي ترتبط، اللي في شيء عندنا اللي هو كوردي تندني، تربط ما يسمى بالبابيلاري ماسلز بالفالف نفسه او الكاسب. وعندنا هنا ما يسمى بالمودريتر باند او سبتومارجنال باندل، اللي هو هذه الجزئية. طبعا بس في هنا اللي هو هذه المنطقة اللي هو ترابيكولا كاني. هذا بالنسبة للرايت فنتريكل. نبدأ الآن نتكلم عن اللي هو الليفت اتريوم. طبعا ما في شيء يذكر كثير في الليفت اتريوم، لكن يمكن نذكر اللي هو هنا هذه المنطقة فوسا اوفاليس من الجهة الثانية يعني. وهذه نفسها برضو جهة الفوسا اوفاليس، هذه نفسها منطقة اللي هو السبتم. نجي الآن للليفت فنتريكل. طبعا تقريبا شبيه بالرايت فنتريكل، نفس الشيء عندنا اللي هو بابيلاري ماسلز ترتبط باللي هو الكوردي تندني. بس هنا يختلف، عندنا هنا تراي كاسبد، هنا باي، يعني بس اللي هو تو كاسب. فعندنا اللي هو الانتيريور، وعندنا تحت
posterior cusp. عندنا في هذه المنطقة اللي هي smooth تودي على aortic valve aortic vestibule، هذه المنطقة. نجي الآن لآخر نقطتين يمكن نتكلم عنهم، اللي هو البulmonary valve والaortic valve. البulmonary valve من أول حرف منه P 2 posterior، عندنا الرايت posterior والليفت posterior، واحد anterior من P 2 posterior. هذا بالنسبة للكاسب حقته. في الأورتيك من الحرف حقه A 2 anterior right and left بنفس الطريقة، واحد posterior. هنا left right anterior واحد posterior. هذا بشكل عام التفاصيل الداخلية والمعالم الخارجية للهارت. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه بس مقطع بسيط، لأن المجسم هذا يمكن يعني يلخبط الطلاب لو جاب بالشكل هذا. عندنا هنا بس الأورطة، وهنا pulmonary trunk، هنا tricuspid valve هذه فتحة، وهنا bicuspid